نهار ابوكي اسود. بتعملي ايه يا بنت انت؟ تسحري مني يا متخلفه انت؟ السحر ايه وبتاع يا ست سمر؟ اطلعي بره. انا ما عملتش حاجه. والله ما عملتيش حاجه؟ لا عملتي، بس خليكي عارفه مهما عملتي يا حبيبتي جهاد مش هيبص لواحده زيك. انت اخرك تيجي هنا تمسحي لنا الشقه، فاكري اللي بتبقى مننا انت وامك. بس دي واحده من بيت الشربيني ده بعينيكي. ليه؟ هو انتوا من طينه واحنا من طينه تانيه؟ والله يا حبيبتي على الاقل احنا عارفين اصلنا وفصلنا مش زيك. كلنا ولاد تسعه يا نور عيني. والله بقى ده اللي انت فاكراه انت واللي زيك، عشان كده هتفضلوا عايشين طول عمركم بتبصوا للاحسن منكم وبتتمنوا ظفر منهم، بس مش هيحصل. اطلعي بره بره. ليلى ليلى ما تسمعيني. عايزه من زفته مالها زفته؟ على فكره انا مش زعلان منك. ليه مش زعلان؟ ليه؟ انا بقى عايزك تزعل وتشيل في نفسك وتتقهر كمان. برضه مش زعلان عشان ما فيش حد بيزعل من حد بيحبه. حبتك عرسه يا شيخ. قمر برضه قمر، حتى لو عملت فيا ايه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ في ايه يا قمر؟ ليلى مالكش دعوه بيها يا